with the COVID. Excuse me, with dealing with. Would you shut up, man? Because you'd be in jail. I am not going to exploit, for political purposes, my opponent's youth and inexperience. There you go again. Soviet domination. Discussion of issues by the two major candidates. انظروا لهذا السياسي الواثق الشاب. إنه جون اف كينيدي. يظهر أمامه المخضرم ريتشارد نيكسون متعباً، متحرقاً، مرتبكاً. هذه كانت أول مناظرة سياسية تبث على التلفاز في تاريخ أمريكا عام 1960. حظيت ب70 مليون مشاهدة. تعلم منها السياسيون أن المظهر مهم بقدر أهمية الكلمات. فالفروقات التي ظهرت لعبت دورا كبيرا في تشكيل انطباعات الناخبين. صورة كينيدي في المناظرة اعتبرت نقطة تحول في حملته وأدت إلى فوزه. هذا الدرس دفع مرشحي الرئاسة الأمريكية إلى تجنب المناظرات خوفاً من مصير نيكسون، فانقطعت المناظرات ل16 عاماً قبل أن تعود مرة أخرى عام 1976 بين الرئيس آنذاك جيرالد فورد والمرشح جيمي كارتر. كانا جاهزين تماماً للمواجهة. الأسئلة تطرح وتجاب بسلاسة، إلا أن زلة لسان لا تنسى غيرت مسار المناظرة. كان سؤالاً لفورد حول الإجابة عليه لإحدى أشهر لحظات المناظرات بالتاريخ، حين أنكر وجود سيطرة سوفيتية على أوروبا الشرقية في محاولة للدفاع عن سياساته الخارجية. لكن رده كان يتعارض مع الواقع الجيوسياسي في ذلك الوقت. There is no Soviet domination of Eastern Europe, and there never will be under a Ford administration. ظهر فورد بعد تلك الإجابة إما أنه غير مطلع على هذه الحقائق أو كأنه يحاول التقليل من أهميتها. الإجابة المتعثرة لفورد أثرت على ثقة الناخبين فيه، واستغلت حملة جيمي كارتر هذه الهفوة بشكل مكثف. لكن من قال إن المناظرات تدور دائماً حول الأسئلة المعقدة؟ أحياناً تكون ابتسامة ساحرة كافية لقلب الطاولة، لا سيما وإن كان صاحب هذه الابتسامة رجلاً قادماً من هوليوود. رونالد ريغان حول مناظرته عام 1980 أمام جيمي كارتر إلى ساحة تسيطر عليها الكاريزما. ففي حين كان كارتر ينتقد ريغان بالتركيز على سياساته الاقتصادية وخططه، أخرج ريغان سلاحه السري في الوقت المناسب، ابتسامة لا تقاوم وروح فكاهة. نظر إلى كارتر وقال: There you go again. العبارة رغم بساطتها كانت ضربة ذكية. ريغان نجح في التقليل من أهمية انتقادات كارتر وجعلها تبدو مكررة غير مؤثرة ولا تحمل أي جديد. عززت المناظرة صورته كرجل واثق وساخر بطريقة جذبت الناخبين. النجم يبقى نجماً، هكذا يقال. لكن حتى لو وصل عمره إلى 73 عاماً وأراد الترشح لدورة ثانية بالانتخابات الرئاسية، رونالد ريغان يستخدم ذكاءه وفكاهته مجدداً خلال مناظرة عام 1984 مع خصمه والتر مونديل. في رد على الجدل حول قدرته على الاستمرار في الرئاسة لفترة ثانية رغم سنه، قال: I am not going to exploit, for political purposes, my opponent's youth and inexperience. لم تضحك العبارة الجمهور فقط، بل جعلت منافسه يضحك أيضاً. المناظرة ساعدت في تعزيز صورة ريغان كرجل واثق ومرن، بل وجعلت مسألة العمر أقل أهمية في أعين الناخبين الذين أيضاً لا يتسامحون مع الاستخفاف بمشاكلهم اليومية. هذه كانت غلطة بوش الأب في مناظرة عام 1992 التي جمعت لأول مرة 3 مرشحين، هم جورج بوش الأب، بيل كلينتون وروس بيرو. كانت المناظرة تسمح للجمهور بطرح أسئلتهم على المرشحين. أحد الحاضرين سأل عن كيفية تأثير الدين على حياة الناس. بوش الأب نظر إلى ساعته أثناء طرح السؤال غير مكترث به، أو ربما لنفاذ صبره كما وصفته وسائل إعلام أمريكية، فاتهم بأنه منفصل عن قضايا الناس اليومية، على عكس كلينتون الذي نجح في تعزيز صورته كمرشح أكثر ارتباطاً بقضاياهم.
لنطير إلى عام 2016. الملياردير الخارج عن المألوف أو الغريب الأطوار كما يصفه الإعلام الأمريكي دونالد ترامب مرشحاً للرئاسة في مواجهة هيلاري كلينتون التي هددها بالسجن علانية في سياق اتهامها باستخدام خادم بريد إلكتروني خاص خلال فترة عملها كوزيرة للخارجية. It's just awfully good that someone with the temperament of Donald Trump is not in charge of the law in our country. Because you'd be in jail. Secretary Clinton. لم تكن المناظرة بنفس تأثيرها في الانتخابات السابقة، لكن ترامب عرف كيف يستغل غضب الناس واستياءهم من الوضع القائم ليبرز كمرشح يقف ضد المؤسسة السياسية ثم يفوز ويصبح رئيساً للبلاد. أما في محاولته للوصول لفترة رئاسية ثانية وجد أمامه الهادئ جو بايدن، لكن المناظرات التي جمعتهما لم تكن هادئة إطلاقاً. Don't ever use the word smart with me. Don't ever use that word. Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you, Joe. المناظرة كانت أشبه بحلبة مصارعة كما وصفها محللون. كل مرشح حاول توجيه اللكمات اللفظية إلى الآخر. I'm not going to answer the question Why would you answer that because question? the question is radical left. Will you shut up, man? Listen, بايدن ظهر كمن يحاول إعادة النظام والهدوء في مواجهة ترامب الذي شن هجوماً شخصياً على بايدن، فتحدث عن ابنه هانتر الذي كان له تاريخ بتعاطي المخدرات. Hunter got thrown out of the military. He was thrown out, dishonorably discharged. That's not true. He wasn't dishonorably. Cocaine use. And he didn't have a job until you became vice president. My son, like a lot of people we know at home, had a drug problem. He's overtaken it. He's fixed it. He's worked on it. And I'm proud of him. رد بايدن الفخور بابنه ورحلة علاجه أثر على الكثيرين الذين دعموه ليطيح بترامب ويفوز بالرئاسة. With the COVID, if tomorrow. بعد 4 سنوات يحاول ترامب العودة للبيت الأبيض فيواجه منافسه السابق بايدن مجدداً، لكن هذه المرة كان ترامب أقل ضجيجاً. أما بايدن فكان يحاول التركيز والرد وعدم النسيان، لكنه فشل. With the COVID, with dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare, and I'm going to continue to move until we get the total ban on the total initiative relative to what we're going to do with more border patrol and more asylum officers. I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either. محللون وصفوا أداء بايدن في المناظرة بالكارثي. بقي الرئيس ل24 يوماً بعدها مصراً على استكمال السباق الانتخابي حتى وقعت حادثة محاولة اغتيال ترامب لتزيد من شعبيته. فاقتنع بايدن بالانسحاب بعد مطالبات المشرعين الديمقراطيين له بالتنحي ليصبح ترامب وجهاً لوجه أمام نائبة بايدن كامالا هاريس. فهل تتوقعون أن تحسم المناظرات السباق الرئاسي في 2024؟ So hear me when I say I know Donald Trump's type. Kamala, you're fired. Get out of here. You're fired.